السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. في هذا الفيديو ان شاء الله نوريكم الطريقة باش تعملوا اللاكلوك ديال الوليدات الصغار. في هذا الفيديو ان شاء الله نوريكم غير الطريقة باش تعملوا القاعدة. في الفيديو الجاي ان شاء الله نكمل معكم الطريقة حتى الاخر. ايوا تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر ان شاء الله، وكنتمنى يعجبكم. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لي لايك وتشتركوا في القناة إلا عجبتكم. ويلا نبداو على بركة الله. وقبل ما نبداو خلينا نصلي على رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وباش نعملوا هذه القاعدة كنحتاجوا الإبرة بطبيعة الحال والخيط، أي نوع من الخيط عندكم، ولا كان عندكم خيط غليظ شوية غيكون حسن. وكنحتاجوا هادو باش نعلموا. هانتوما كنقطع الفيديو باش يقدر يكمل معايا حتى الاخر ان شاء الله. هانتوما ارتفعت 18 سلسله، ترتفعوا 18 سلسله، وغادي نزيد واحد السلسله واحده اخرى. نرجع للسلسله 18 وغادي ندير فيها غرزه الحشو. جوج، غادي ندير 4 ديال غرزة الحشو. جوج، 3، 4. غادي نجي لهنا فين درت هاد 4 ديال السلاسل، ندير فيه هذا باش ملي نرجع، يعني المبتدئين تقدروا تعلموه باش ما تنساش لكم. ومن بعد كندير شي الغرزه الثانيه، ندير غرزه الحشو. غادي نقسمهم، غادي ندير 8 ديال غرزه الحشو. ملي غادي نكمل 8 ديال غرزه الحشو ونرجع لكم. كملت 8 تاع غرزه الحشو. دابا غنبدا ندير غرزه عمود. بقاو لي 8 ديال الغرز ديال السلاسل، غندير فيهم 8 تاع غرزه عمود بحال هكا. وغادي نكمل حتى نوصل لاخر السطر. انا كله غادي ندير فيه غرزه عمود. انا وصلت للغرزه الاخرى، غادي ندير فيها 7 ديال غرزه عمود. السلسله الاخرى، جوج، 3، 4، 5، 6، 7. وغنجي لهنا نحسب 1، نحسب 1، 2، 3، وهنا غادي نعلمو بحال هكا.
ودابا غادي نكمل هاد 8 ديال السلاسل غنديرهم عواميد. نديرهم عواميد عواميد تندير 8 ديال السلاسل تنوصلوا لهاد البلاصه اللي درت فيه غرزه الحشو. ملي كملت العواميد ودابا غادي نبدا بغرزه حشو. غادي نكمل هنا كلهم غرزة حشو حتى نوصل لهاد البلاصة. انا وصلت لاخر السطر وهاد البلاصة اللي علمت اللي درت فيه 4 غرز. دابا غادي ندير فيه 3 سمحوا لي درت فيه 4 ديال غرزة الحشو. ودابا غندير في هاد البلاصة نفس البلاصة اللي علمت غادي ندير فيه 3 ديال غرزة الحشو باش يوليو عندي 7 ديال غرزة الحشو. دابا غادي نرتفع 3 سلاسل. غادي نعمل غرزة عمود في نفس البلاصة اللي ارتفعت بها. نمشي الغرزة اللي من بعدها ندير غرزة عمود. هاد البلاصة غادي نفس البلاصة غادي نسمح لي غادي ندير تاني غرزة عمود، يعني غادي ندير تزايد. نمشيو الغرزة الثانية نديرو فيها حتى هي تزايد، يعني في نفس السلسلة غادي نديرو 2 غرزات عمود. 1 2 غرزة عمود. ومن بعد هنا كله غادي ندير فيه عواميد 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 تنوصل قبل هاد العلامة بجوج ديال السلاسل، بجوج ديال الغرزات. انا قررت نوصل العلامة جوج ديال الغرزات، وهنا غادي ندير 2 ديال العواميد يعني تزايد. كل بلاصة غادي ندير فيه 2 ديال العواميد. غادي نمشيو للغرزة الثانية نخدمو فيه 2 ديال العواميد. وغادي نجيو لهاد البلاصة اللي علمنا لهاد البلاصة اللي علمنا غادي نديرو فيه 3 عواميد. في نفس البلاصة غادي نديرو 3 عواميد. من بعد نمشيو للغرزة من بعد كنديرو تزايد، اي غرزة في سميتو في اي غرزة ندير في 2 ديال الغرزات غنديرو تزايد، يعني في الغرزة درت تزايد يعني 2 ديال العواميد. نمشي للغرزة الثانية ندير فيه تزايد 2 ديال العواميد. وهنا غادي نكملو كله عواميد
بلا تزايد، غير عواميد عواميد تنوصل لهنا بجوج ديال الغرزات. سمحوا لي نسيت معلمتش نفس البلاصه اللي درنا فيه 3 عواميد نعلموها باش ما تنساش لينا. وهنا وصلت للاخر قبل النقطه اللي بدينا فيها بجوج ديال الغرزات، يعني الغرزات اللي غادير فيهم تزايد، دير في كل غرزه عمودين. وفي النقطه اللي بدي الاخر البلاصه اللي ارتفعت بها ب3 سلاسل غادي ندير غرزتين باش يكملوا معايا 3 غرز، غرزتين عمود باش يوليو عندي 3 غرز عمود. دابا غادي نقفل غرزة منزلقة. بعد ما قفلت غرزة منزلقة غادي نرتفع 3 سلاسل في البلاصة اللي ارتفعت فيها، غادي ندير غرزة عمود. ندير غرزة عمود تزايد، يعني ندير في كل غرزة غرزتين عمود. في السلسلة من بعدها ندير غرزة عمود وحدة بدون تزايد، يعني غير غرزة وحدة. وفي السلسلة اللي من بعدها غادي ندير تزايد، يعني غرزتين عمود. من بعد نكملو بغرزة عمود، نكملو بغرزة عمود تنوصلو لهاد العلامة قبل ب4 غرز. وصلت العلامة قبل ب4 غرز، فالغرزة غادي ندير تزايد، هي 4 غرزتين عمود في نفس السلسلة. وفي السلسلة من بعدها ندير غرزة عمود فقط بدون تزايد. في الغرزة اللي من بعدها ندير تزايد غرزتين عمود. السلسلة من بعدها فقط غرزة عمود بدون تزايد. فهاد البلاصة اللي درنا فيه العلامة غادي نديرو فيه 3 عواميد. ثلاث عواميد نفس السلسلة. من بعد نمشيو السلسلة من بعدها نديرو غرزة عمود.
السلسلة اللي من بعدها غادي نديرو تزايد غرزتين عمود. السلسلة اللي من بعدها غادي نديرو غرزة عمود فقط بدون تزايد. السلسلة اللي من بعدها غادي نديرو تزايد غرزتين عمود، ومن بعد نديرو غرزة عمود فقط بدون تزايد. هنا كله غادي نديرو فيه غرزة عمود تنوصل قبل العلامة بأربع غرز. احنا وصلنا قبل الأخير بأربع غرز. هنا في غادي ندير تزايد أربع غرزتين عمود، نفس السلسلة ندير غرزتين عمود، من بعدها ندير غرزة عمود فقط بدون تزايد. الغرزة اللي من بعدها نعمل غرزتين عمود. الغرزة اللي من بعدها ندير فقط غرزة عمود بدون تزايد. في البلاصة اللي بدينا فيها غادي نديرو غرزة عمود. ومن بعد نمشيو السلسلة الثالثة نعملو غرزة منزلقة هلاك. هانتوما اللكلوك ديال القاعدة ديال اللكلوك، شوفوا كيفاش. وانا هذا عملته للوليدات اللي يكون عمرهم يعني من شهور هكاك 9 شهور حتى العام. وانتم الا بغيتو تعملوه لوليدات صغار من 8 شهور و 7 شهور ولا كبر من عام، تقدروا تزيدوا في بغيتو ديروا الوليدات كبر من عام تقدروا تزيدوا في السلاسل. والصغار تقدروا الوليدات الصغار غادي اللي قل من 6 شهور و 7 شهور غادي تنقصوا من السلاسل، ولا تعبروا ديروا لهم رجليهم وتعبروا يعني شحال العدد ديال السلاسل. وهذه هي الطريقه، وكنتمنى تعجبكم. كنتمنى يعجبكم الفيديو. الا عجبكم ما تنساوش ديروا لي لايك واشتراك، وتسنوني في الفيديو الجاي ان شاء الله نكمل معكم الطريقه باش تكملوا اللكلوك. وهذا عملته يعني هذا اختياري، تقدروا ديروا نتوما اي زواقه. يعني المهم نكمل معكم الفيديو ان شاء الله الفيديو الجاي. والقاعده هذه هي الطريقه ديالها.